السلام عليكم، مرحبا بكم جديد. الفيديو الثامن من الدروس التطبيقية ديالنا. اليوم ان شاء الله غادي نخدموا جوج ديال les desserts ساهلين وخفافين، donc جوج desserts اللي نقدروا نكلاسيهم في يعني les desserts اللي تيكونوا شوية glacés. donc في هذه الظروف هذه غادي نصاوبوا جميع crème caramel ان شاء الله، وغادي نصاوبوا panna cotta. donc crème caramel اولا كاين اللي كيسميها crème renversée. donc la recette de base، غادي نحتاجوا، نعطيكم المواصفات اللي غادي نخدموا بهم اليوم: نص يترو ديال الحليب، donc مع gousse ديال vanille، 4 ديال البيضات، 100 غرام ديال السكر سمول، وغادي نعاونوهم بواحد ال sachet donc de sucre vanillé. بالنسبة للكراميل اللي كنديرو في le fond ديال ال ramequin اولا ديال les moules اللي غادي نطيبوا فيهم l'appareil ديالنا ديال crème caramel، انا غادي نستعمل هادو donc ديال البديع. بالنسبة le caramel، les moules قلنا كنستعملوا هادو. بالنسبة le caramel كاين جوج ديال الطرق: اما تنديروا caramel à sec، ça veut dire كنشدو la quantité ديال السكر اللي عندنا وتنقسموها على ثلاثه، كنلوحو ال premier tiers، يعني الثلث الاولاني، حتى كيقرب يتكاراميليزا، وكنطفيو ال deuxième partie، وكنديروا له ال troisième partie حتى كنحصلوا واحد le caramel يعني foncé مزيان في la température ديال 175 درجه الحراره. اولا كنديروا السكر الثلث ديالو ماء، كيف ما درنا هنايا، استعملنا 300 غرام ديال السكر سمول واستعملنا 100 غرام ديال الماء. donc باش نربحوا شوية ديال الوقت غادي نلوحوا ال sirop ديالنا يطيب، يعني غادي ياخذ لنا الوقت بزاف، لان غيدوز جميع المراحل تقريبا ديال la cuisson ديال السكر حتى يوصل لنا le caramel، يعني اللون ديالو كيتبدل، كيولي لنا marron، وجزيئات ديال السكر كلها كتذوب. donc في هذيك المرحلة بالضبط كنكونوا في واحد la température ديال 170 175. donc غادي نديروا الكراميل ديالنا وغادي ندوزو نشرحوا طريقه التحضير ديال l'appareil. donc درنا الكراميل ديالنا فوق البوطه، دابا غادي ندوزو l'appareil. كيف ما قلنا، عندنا هنا gousse vanille، عندنا نص يترو ديال الحليب، غادي نديروه حتى هو فوق البوطه يسخن. donc غادي ندوزو نخدمو l'appareil ديالنا. donc sucre vanillé، وكنلوحو 100 غرام ديال السكر اللي عندنا، وتنخدموا l'appareil ديالنا donc manuellement، ماشي مشكل. donc دائما الحليب دايرينو فوق البوطه تي donc يفيض، donc à l'ébullition، يوصل فيه 100 degrés. دائما الجانب ديال الوقاية والحمايه، يعني côté d'hygiène، باش نقوموا ب la stérilisation ديال البيض. كيف ما كتعرفوا، القشرة ديال البيض كتحمل مجموعة ديال الميكروبات، donc باش نيفيتيو هاد le problème ونيفيتيو intoxication alimentaire، donc تنحاولوا نديروا la stérilisation ديال les œufs ديالنا بالحليب اللي هو سخون. donc تنبقاو نخلطوا بهذه الطريقة هذه حتى يفيض لينا الحليب، ونرجعوا نكملوا الطريقة ديال التحضير. donc بعد ما خلطنا l'appareil ديالنا ديال les œufs مع السكر سمول، كيف ما قلنا الحليب درنا à l'ébullition. donc غادي نشوفوا الحليب ديالنا. donc كيف ما كتشوفوا هنا الحليب ديالنا à l'ébullition، voilà. donc تنحاولوا نكبوا الحليب ديالنا شوية بشوية على البيض دائما باش نيفيتيو le choc thermique، لانه الحليب درجه الحرارة 100، البيض في واحد la température اللي هي ambiante، donc يقدر يطيب لنا البيض هنايا. bien sûr باش نيفيتيو la coagulation ديال les œufs، donc كنحاولوا نكبوا الحليب en même temps تنخلطوا حتى يتادابط لنا donc l'appareil ديال البيض، يتادابط لنا مع la température ديال الحليب. donc وكنحصلوا واحد la température اللي هي moyenne بيناتهم بجوج. bien sûr ما خصنيش نخلط بزاف pour éviter هذوك les écumes، donc هذيك الكشكوشه، باش نكونتروليو la cuisson. donc ملي كنساليو، passer au chinois، voilà. donc غادي نخليو l'appareil ديالنا de côté تبرد، ندوزو نشوفو الكراميل ديالنا فين وصل. donc الكراميل كيف ما كتشوفوا وصلنا ل petit boulet تقريبا، هنا درجه الحرارة 121. donc غادي نخليوه مازال واحد شويه. بما يوصل لنا درجه الحرارة 175. كيف ما قلنا الكراميل ديالنا، كيف ما قلنا شرحنا جوج ديال الطرق. الطريقة اللي استعملنا اليوم هي كتاخذ واحد المدة طويلة ولكن ناجحة 100%، لان la température ديال السكر كنتحكموا فيها وتنبقاو ماشي مع درجه بدرجه. اما الطريقة يعني الثانية اللي قلنا caramel à sec، ممكن حتى هي تجربوها، à condition خصنا نبقاو واقفين حدا الكراميل ديالنا، مرة مرة تنحركوا la casserole donc باش ما يتحرقش. بقاو معنا donc بما يوصلنا ال caramel la température اللي بغينا 175، ونرجعوا نشوفوا الطريقة ديال le chemisage، كيفاش نشوميزيو les moules ديالنا ان شاء الله. donc ال caramel ديالنا دائما فوق البوطه، وجدنا la plaque donc فين نحطوا les ramequins ديالنا، وجدنا les ramequins. donc شوفوا ال caramel la température ديالو فين وصلت. donc كيف ما كتشوفوا معايا، donc la couleur ديال السكر ديالنا اولا ديال الكراميل ديالنا بدا كيتبدل. بالنسبة لهاد la partie هادي اللي كتب لكم هنايا، donc à éviter باش نكرطوها، normalement خصنا ندير واحد ال pinceau، مرة مرة كنضربوا les bords ديال la casserole. donc كيف ما كتشوفوا الكراميل ديالنا هو هذا، un caramel clair. donc الا خلينا واحد شوية غادي نحصلوا واحد الكراميل اللي هو marron. donc هنا تقريبا درجه الحرارة ديالو 170، donc غادي نخليوه واحد شوية بما يولي لنا اللون ديالو donc marron foncé، وغادي نخدموا به. Voilà. Donc دوزو العملية ديال اللي كنقولوا كنشوميزيو le ramequin ديالنا، تنحاول نكب واحد شوية الكراميل في ال fond. donc تنحاول ندورو على le fond كله، donc القاع كله ديال ال ramequin ديالنا. دائما évitez من les accidents de travail. ال caramel درجه الحرارة ديالو كيف ما قلنا 175، donc نحاول نخدم بشوية. au même temps ما نخليش الكراميل واحد المدة طويلة في la casserole، لان la température ديالو bien sûr كديفلوبا، كل ما خلينا كل ما يقدر يتحرق لدرجة انه يتحرق واخا ما كاينش فوق العافية. Voilà، donc هكا غادي نكونوا سالينا les moules ديالنا كلهم. تنعاودو نفيريفيو ياك ماشي moule ناقص ولا لا. Voilà، donc بعد ما شوميزينا les moules ديالنا، donc تنحطوهم في واحد la plaque à outils بحال الطريقة هادي. وتنحاولوا نكبوا الماء donc à mi-hauteur، تنقولوا remplir la plaque à mi-hauteur، ça veut dire النص ديال العلو ديال ال ramequin اللي عندنا. donc باش نديروا لهم واحد la cuisson تقريبا ساعة ديال المكانه، donc 45 دقيقة حتى ساعة ديال المكانة في 180 درجه الحرارة. Voilà، donc باش كنكونتروليو la cuisson ديال crème caramel ديالنا، donc اما تنديرو une méthode اللي هي subjective، تنديرو واحد ال couteau وتنشوفو وتنقيسو تشوفو الموس واش خرجنا l'appareil او لا خرجنا ناشف. كاينه une méthode اللي plus pratique، donc ما بين les professionnels، كنشوفو هاد la partie هنايا. donc كيف ما تنقيس la texture ديال يعني البلاصة ديال الحنك ديالنا كيف ما تنقولوا، donc كنقيس la texture ديال crème caramel من الفوق. donc هنا تنعرفها راها وجدات. من بعد تنخليوها تستراح في الثلاجة لمدة ديال ساعتين ديال المكانه، donc le refroidissement complet ديالها، après باش تجينا سهلة نديموليها. donc غادي ندوزو نعمرو les ramequins ديالنا. donc bien sûr من بعد ما كنكونتروليو السكر واش برد او لا. donc السكر مازال لينا واحد شوية، donc غادي نخليوه يبرد وغادي نرجعوا نكمل معكم الطريقة. Donc من بعد ما الكراميل ديالنا شد la température ambiante ديالو، Donc غنعاود ندوزو نعمرو les ramequins. Voilà. Donc غادي نكملوا بهذه الطريقة هذه وندوزو la plaque ديالنا le four ونرجعوا نشوفوا ان شاء الله الطريقة ديال كيفاش نكونتروليو la cuisson ديال crème caramel ديالنا. Donc من بعد ما خرجنا crème caramel ديالنا و كونترولينا ليها، شفناها واش طابت ولا ما طابتش. Donc بهذا الشكل هذا كيف ما قلنا، donc كيف ما كتشوفوا نفس la consistance ديال la partie ديال الحنك ديالنا اولا. Donc تنديرو موس و تنخرجوه. Donc كيف ما كتشوفوا خرجنا من الفران، crème caramel ديالنا واجده. غادي ندوزو نديموليو، donc نديموليو وحده. Voilà، donc crème caramel vanille ديالنا هي هادي. نقدروا نزيدوا ليها fruits découpés من الجناب، تنعطيوها l'appellation ديال crème Beau Rivage. Donc من بعد la cuisson كنخليوها تستراح تقريبا في الثلاجة واحد نص ساعة د المكانة حتى ساعة الا ربع، بما كتبرد وكتشد la forme ديالها. Sinon الا خرجنا وهي مازال سخونة، bien sûr يقدر يكون عندنا les défauts في الجناب. نتمنى الفيديو ديال اليوم، bien sûr la partie الاولانية ديالته ديال crème caramel تكون نالت الاعجاب ديالكم. Donc غادي ندوزو نشوفوا crème panna cotta. Donc دابا ندوزو نشوفو deuxième recette اللي هي panna cotta اللي غنديريسيوها في les verrines. Donc بالنسبة la recette غادي نحتاجو نص لتر ديال قشده طرية ديال la crème fraîche، غادي نحتاجو 70 غرام ديال sucre semoule. Bien sûr la crème fraîche درنا فيه شوية ديال vanille وغادي نعاودو نسمو بواحد شوية ديال les zestes ديال ال citron. Les verrines ديالنا غادي نديرو فيهم يعني verrines double chocolat او double couche، يعني غنديرو vanille chocolat noir. بالنسبة لل chocolat noir غادي نحتاجو 100 غرام ديال ال chocolat noir، bien sûr خصو يكون riche. بالنسبة باش غادي نكوليو، bien sûr غادي نكوليو ال panna cotta ديالنا le feuilleté gélatine. Donc غادي نستعملو جوج ديال الورقات ديال ال gélatine. Donc اول حاجة غادي نديرو la crème مع sucre semoule à l'ébullition. Voilà، donc en attendant la crème ديالنا توجد، les verrines ديالنا اولا les panna cotta ديالنا غندريسيهم في هاد les verrines هادو. Donc غنديروا واحد الشكل بهاد الكيسان وواحد الشكل بهاد الكيسان هذا. Donc كيف ما كتشوفوا معايا انا استعملت بلاطو ديال البيض خاوي، donc جوميزيتو ال maximum possible ب papier film، donc côté d'hygiène دائما. Donc باش نحصلوا على واحد ديكور شكل اخر، ماشي panna cotta اللي كنعرفوا دائما انها classique. Donc كنعمروا الكاس ديالنا ب l'appareil وكنديروا واحد le coulis rouge. Donc حنا غادي نديروا واحد الشكل مخالف. بالنسبة le coulis rouge انا اختاريت اليوم نخدم بحب الملوك. Donc تقريبا انا عندي هنايا 150 غرام ديال حب الملوك، درنا فيه 15 غرام ديال ال sucre semoule. دائما في les coulis كنديروا ال fruit 10% ديالو، يعني 10% ديالو تيكون ال sucre semoule باش كنحافظوا على داك le goût gustatif ديال الفاكهه. Donc تنخلوا ال client انه يتنسم لينا ولا يذوق الفاكهة اللي غادي نخدموا بها. Donc غادي نديروا الحب الملوك ديالنا à l'ébullition، donc فوق البوطه باش يتميى ويطلق لنا الماء. Après غادي نمعسوه مزيان بهذا ال matériel هذا، donc باش نحاولوا ما امكن نحصلوا على واحد الخليط اللي هو غادي يكون سائل اللي غادي نحاولوا نزوقوا به ال panna cotta ديالنا. Donc غادي نلوحوا الحب الملوك ونرجعوا نشوفوا الطريقة. Donc غادي نشوفوا l'appareil ديالنا راه وجدت. قبل ما نجيبوا l'appareil ديالنا درنا les feuillets gélatine في الماء، donc pour la délayer. Donc l'appareil ديالنا ها هي واجدة. غادي نديرو جوج ديال تقريبا جوج ديال القشرات. غادي نخلو l'appareil ديالنا يعني تروبوزا واحد ثلث ساعة تقريبا. Donc ما درنا les feuillets de gélatine ديالنا. Donc تنخليو دوك les zestes ديال ال citron diffuser واحد شويه. Après غادي ندوزوها في le chinois وغادي نقسموا la part ديالنا على جوج، وحده غادي نخليوها vanille، وحده غادي نزيدو ليها شوكولا باش ولينا panna cotta chocolat. Donc من بعد ما la part ديالنا ت reposات، donc غادي ندوزو نعبرو la part ديالنا نشوفو شحال فيها. Bien sûr ندوزوها في le chinois. Donc 550 غرام. غادي نحاولوا ما امكن donc نقسموا la part ديالنا على جوج. Voilà، donc كيف ما قلنا وحده غادي نخليوها vanille، la deuxième ما حدا مازال شاده شوية سخونيه، غادي نزيدو لها الشوكولا ديالنا. Donc تنحركو la pâte ديالنا مزيان حتى كيذوب ليا الشكلاط. Donc تنحصلوا واحد la pâte panna cotta chocolat، وندوزو directement نشوفو كيفاش نعمرو les verrines ديالنا. Donc من بعد ما la pâte ديالنا اللي زدنا ليها الشكلاط، donc كيف ما كتشوفوا تبدل la couleur ديالها، ولاتنا chocolat. Donc chocolat تاكدنا انه داب كله. غادي ندوزو بالطريقة ديال ال remplissage. Donc كيفاش غادي نعمرو les verrines ديالنا؟ كاين deux méthodes. اما كنحتاجو donc واحد ال carafe اللي نحاول ما امكن نكبو في le centre باش ما نقيسوش les bords، باش نحافظوا على نحصلوا على واحد الشكل، يعني هو الجمالية ديال ال dessert ديالنا. Sinon كنستعمل واحد la poche. Donc نحاولوا نديروا واحد الفتيحه اللي هي voilà. Donc بالنسبة لهذا الشكل الاولاني، donc غادي ن dresserيوه بهذا الشكل هذا. Donc غادي نديرو moitié moitié. Donc نحاول ما امكن هاد النقيطات ما يطيحولناش. Voilà، بالنسبة للشكل الثاني، donc غادي ن dresserيوه، غادي يكون مايل. Voilà، donc بهذا الشكل هذا كيف ما كتشوفوا كنحاولوا ما امكن ان يكون عندنا تقريبا نفس المستوى. Donc في هذه المرحلة دي غادي نديروهم في الثلاجه، donc تتشد راسها الطبقة الاولانيه، ونرجعوا نشوفوا كيفاش نكملوا الطبقة الثانية ديالنا. Donc من بعد ما بردتنا la première couche اللي درناها ب panna cotta pareil panna cotta chocolat، donc غادي ندوزو نديرو la deuxième partie اللي هي غادي تكون vanille. دائما تنحافظوا على les bords باش ما يتقاسوا ليناش. Donc هكذا نكونوا سالينا donc الشكل النهائي ديال les panna cotta ديالنا اللي درنا double parfum، donc chocolat vanille. غنخليوها تستريح في الثلاجة ومن بعد نشوفوا الطريقة ديال التزيين، يعني la partie finale ديال panna cotta ديالنا. ودابا غادي نشوفوا التزيين بالشكل النهائي ديال verrine panna cotta ديالنا. بعد ما خلينا deuxième couche تبرد، غادي نزينو واحد الكومبوت ديال حب الملوك اللي déjà وجدناه و déjà وريتكم الطريقه، يعني نفس la quantité ديال اللي عندنا ديال les fruits disponibles مع 10% ديال السكر، درناهم à l'ébullition حتى طابو مزيان. Donc معسناهم وحصلنا على هاد le coulis هذا فهاد la couleur هادي mauve. Donc ما غاديش نديرو la gélatine. باش تكون la répartition ديال le coulis مع ال verrine كله. Voilà، بطبيعة الحال نحطو une pièce في كل verrine باش نحصلو على واحد شوية ديال ال volume. كما نقدروا نترومبيهم في الكراميل اولا في الكاناش، كيعطيونا واحد الجماليه. Donc voilà، les verrines ديالنا هما هادو واجدين. نتمنى الفيديو ديال اليوم، الحلقة ديال اليوم، تكون نالت الاعجاب ديالكم. نتمنى الوصفات يكونوا في المتناول، la crème caramel ولا verrine double saveur اللي درنا فيهم vanille chocolat مع الكومبوت ديال حب الملوك. Donc نتمنى تكون الوصفة تكون خفيفة الظل. موعدنا الفيديو الجاي ان شاء الله.